Mas bro, is 39 Fahrenheit, 3.8 Celsius outside. It's cold, mas bro, and also it's rain. Mas bro, if you want peaceful in your life, it's easy, mas bro. Just come to masjid, pray Fajr and Isya Jamaah. Your life is gonna be 1, 2, 3, mas bro. Asyhadu an la ilaha illallah. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. The way to bring a non-Muslim to become a Muslim is only by your actions. Your actions do so much. إن كنتم صادقين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Now we'll say it in English. Okay. There is no God but Allah and Muhammad his messenger. حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا